السلام عليكم، ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. قررت بقى، شايفين الانتريه بتاعي؟ انا ما كنتش صورته لكم قبل كده، وعايزه اصور لكم منظر الانتريه كده على الشكل السريع. انا كنت عاملاه كرسيين لون، وكنبه لون، وكنبه تاني لون، وكان بقى ابتدى يتبهدل معايا من الشيل والحط وبعد النقلين وكده، وكنت عايزه اغير له النظام او اغير الفرش بتاعه. انا جبت قماش من فتره وركنته، وبعدين ما عملتش يعني الانتريه، وبعدين قررت اعمله دلوقتي معاكم. ده منظر الريسبشن كده. وابتدينا نفك كل القماش، بصراحه كان معايا صنايعي كويس جدا. ابتدينا نفك كل القماش اللي على الانتريه عشان انا عايزه اغير لون الانتريه او اغير القماش بتاعه. الخشب الحمد لله كان كويس، وطبعا عشان اعمل كل ده في البيت، شايفين المنظر؟ انا عايزه اجيب لكم يعني منظر الحاجه ومنظر الدنيا. وكان عمو جايب كل حاجه معاه. انا كان عندي مساند في الظهر اللي هي الفايبر، فقررت ان انا هشيلها وهنزود سفنج في الظهر، واعمل الظهر بتاعه ثابت من غير مساند ولا فايبر ولا سفنج. لما كنت عامله الانتريه قبل كده، شايفين رجول الانتريه كانت خشب ازاي؟ كان سايبها لي كده. فهنا عمو قرر بقى، لا اما هنغير الرجول، لا اما هنكسيها من نفس القماش. وده فرق جدا جدا في شكلها. وابتدينا نعمل الحز بقى اللي انتوا شايفينه ده في قلب الايد. قال لي عشان يغير الشكل شويه. وبعدين اقترحت عليه ان احنا في الكراسي اللي هي دي اللي هنعملها اما نشيل الفرش، نعمل منها جزء اللي هو الكابوتوني دوت، الغرز اللي هي داخله لجوه. شايفين المنظر بقى؟ فكان بياخد جزء من القماش القديم، وكان بيعمل له شدادات كده للانتريه، وكمان بنغير اللي هو القماش الدمور الابيض ده بتاع الانتريه كله. قعدنا بقى نشيل ده كله ونغير. انا كان معايا كام بوف، وهو كان جايب كام قطعه خشب كده، الحته اللي بيحس ان هي عايزه تتزود ويحط لها قطعه خشب عشان تبقى جامده شويه، كان بيعمل كده. شايفين ده القماش مثلا القديم اللي شلناه، ابتدى يعمل شدادات بيه ويحط عليه خشب، وبعد كده يحط عليه السفنج. بصراحه يعني ما كانش بيكروت او بيعمل حاجه ملهاش لازمه، وكان شايف الشغل عايز ايه. كان بيعمل حاجات من غير ما انا اقول له عليها. خلصنا بقى كله، بص كل حاجه بالمقاس وبياخدها بالسنتي بالظبط، عشان كان فارق معايا الشكل بتاع بعض الحاجات ان يطلع مظبوط. وهنا ابتدى يعمل لي الغرز عادي جدا بكباسين كده عاديه بالدباسه. وقال لي ما هعملها لك، مفيش مشكله. هنا هنعمل بتاعه الكراسي. انا كان عندي 3 بوفات صغيرين، وهعمل واحد كبير. الكبير ده احنا ملحقناش نعمله، يعني انا عايزه اقول لكم ان هو جه الساعه 2 الظهر، خلصنا تاني يوم 7 صباحا. شايفين المنظر؟ هنا بنحاول نعمل المخدات. قلت اخد لكم لقطه كده الريسبشن بقى شكله عامل ازاي. شايفين ابني نايم فين؟ يعني الساعه 6:30 الصبح من الساعه 2 الظهر واحنا قاعدين. احنا خلصنا الساعه 8 يعني، عشان كنت عايزاه يعمله في يوم واحد. هو بصراحه كان ممكن ياخد يومين في البيت، وقلت احسن ما اوديهوله المحل ويقعد فتره طويله وكل حاجه تبقى قدامي، والدنيا يعني تبقى حلوه. ده كان منظر بقى البوفات، كانت اتبهدلت خالص. وفي واحد منهم غالبا دوت كان مكسور، فانا ما استخدمتهوش. احنا عملنا لي على القماش، يعني ما شلناش القماش بتاع البوف، بس زودنا فايبر زي ما انتم شايفين الفايبر اللي هو زوده من تحت. زود فايبر على البوف عشان شكله يبقى احلى ويبقى امتن، والقعده كمان بتاعته تبقى مريحه اكتر. وكان عامل الحز ده، دي حاجات كان بقى مفصلها هناك، بس جه ظبطها هنا، يعني جيب بشويه شلت كده ومخدات، ظبطهم هناك في الاكياس والسوست. وبعد كده ايه، جه عشان المكنه، وابتدى نحط برده دمور جديد بالشكل اللي انتم شايفينه ده. شايفين بقى؟ ويشد الدمور. بصراحه شكله طلع حلو قوي. بعد كده الريسبشن ابتدى شكله يظبط شويه معايا، لان كان في بعض الحاجات مش عارفه اظبطها. انا بعد كده طبعا فرشته، وبعد ما حطيت السجاد والستاير شكله كمان بقى احلى كتير. شايفين شكل الانتريه؟ دي المخده اللي في الارض دي كبيره، انا عملتها 70 في 70 عشان نحطها. فكره المخدات لون ولون دي انا ما كنتش حباها قوي، كنت حابه كل شويه لون. بس بصراحه دي فكرته، وللاسف كان يعني عملها من غير ما يقترحها عليا، يعني عملها على طول. هوريكم بقى هنا المنظر بعد ما فرشت. شايفين بقى لون السجاد مع لون الستاير مع الاضاءه اللي عملتها في الجنب؟ منظر الريسبشن بجد بقى تحفه، شكله حلو جدا جدا جدا. انا ظبطت السجاد، حطيت البني في النص والاتنين الزرق حواليها، وكمان ظبطت شويه حاجات كده في الديكور. بجد شكلهم بجد طلع تحفه. هستنى رايكم، يا رب الفيديو يكون عجبكم، واول ما اعمل اي حاجه جديده تاني اوريها لكم. لايك وشير للفيديو، اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد، وباي باي.